قال لي نعاودك قلت له ميرسي خايب طلنطة خايب. البسكليت بالنسبة لي أنا ساعة حرية مطلقة. ساعة أنا je suis opéré d'une sleeve donc قبل كنت personne obèse obésité morbide classe 3 أكثر من 175 كيلو وزن. بعد سليف دونك جاتني بيريود كبيرة بتاع ضعف كل شيء. البسكليت هي اللي عاونتني إني نرجع للكونديسيون فيزيك بتاعي. انا ان فيت الاركتيكتور نحبها من انا صغيره. نبدا وحدي نصور في لي بلان اي تو الحكايه هذيك كل غرام معناتها. مي بعد كي عملت اركتيكتور جوستومون قريتها وكل شيء بالعكس زدت حبيتها خاطر ما pour moi ce n'est pas seulement une profession معناتها سي زيدا une partie من l'identité نتاعي. ماهيش كان تيتر مكتوب على بطاقه تعريف. ونحبها على خاطر بالحق خدمه اللي كل نهار جو دور موان بيت tu vois. خدمه زاده كي مبوس لي ليميت نتاعي على الاخر خاطر جاوني دي بيريود نتاع ضعف جاوني دي بيريود نتاع شك في روحي في مي كومبيتونس في مي ديما يافي هاك الشعله اللي من داخل الغرام فهمت اللي كان ديما هو يبوستيني باش نقدم باش ونقعد ولي وجيساي وكل شيء. به اليوم في البيرو هذا انا ما شاء الله كبرت في البيرو هذا. انا جو travaille ici depuis 2000 fin 2012 d'accord donc كبرت معاه en fait خاطر طلعنا c'était un petit noyau صغيرون on était que 4 وما شاء الله voilà aujourd'hui معناتها حتى لو كادر تبدل ولينا في سباس اكبر وكل مره نحاولوا هكا نحسنوا كل شيء والحمد لله je m'en sors très bien aujourd'hui معناتها اليوم الحمد لله je gère des chantiers je gère des partenaires معناتها des clients فهمت et الحمد لله bien que bon فما حاجات مازالوا ناقصين وجي travaille encore هكا. Ici, en fait, c'était un dimanche, c'est allé un dimanche 26 décembre d'ailleurs. Oui, je me connecte à Facebook. Donc j'ai reçu une invite, عرفت من واحد اسمه مايكل جابر. ميكائيل جابر, tu vois. أنا كنت أنونيم ما عنديش كونت باسمي على فيسبوك. سي بتيتو كها بعديك قعدت ميم جمعة يظهر لي جمعة كاملة وأنا ما نحكيش معاه. Je partage des choses على l'actualité, على la pensée, حاجات intellectuelles. كنت أمي برشا أنا وقتها على الفيسبوك فاتن. كنا on partage des trucs, on commente des choses, on aime ce qu'on partage. وهي كانت apparemment elle a commenté une publication sur le profil de sa sœur. أنا ما عجبتنيش دخلت كومنتيت عرفت عطيت رأيي. هكاك بديت عرفت بديت un échange de pensée, un échange de perspectives, d'opinions. D'accord, ça a commencé comme ça. حاجة تجبد حاجة نحكي في لي سوجي كل عرفت دايوغ في البيريود هذيك الفيد معناتها كيفاش شو اسمه لو مور هكا الكل نتاعي تلقاه كل لي كومونتير نتاعو هو وهنا كيف لي كومونتير نتاعي باسكو نحكي في لي سوجي كل على الريليجيون على كل شيء بون ما نكذبش عليك سا يعني سيتي كيفاش نقولوا احنا ان كو دو فودر انتيليكتويل سي جوز دير. Je suis attiré par l'intellect chez les gens. Je suis pas
je m'intéresse pas trop les apparences ولا le physique بتاع الناس. قعدنا 6 سنين دي وي ديبا كل شيء في الاخر كهونا قلنا يزي فيه البركه. خلينا كيفاش نقول واحد نختموها خلي يخرب بالعرس هنا وهنا نتريحوا على بعضنا. كيما اي كوفل معناتها. Ça n'a pas été facile, en tout cas pour moi. معناتها محمد معناتها pratiquement مش pratiquement أول comment dire معناتها أول طفل نعرفه بالكدا في حياتي. donc بالحق c'était très difficile. c'était très difficile du point de vue كيفاش نقول لك نعرفش يمكن لا في دو سيليبا دخلك دي اوتوماتيزم في حياتك فهمت اللي بعد كي تدخل ان كوبل تصعب عليك باش تبدلهم وتخلق دو نوفوز اوتوماتيزم دو في كوبل فهمت. Donc c'était là le passage هذيك فهمتك la création de nouveaux automatismes فهمت en fait مش la création mais comment instaurer les nouveaux automatismes de la vie de couple فهمت. c'était très dur عرفت mais c'était très enrichissant. Oui, très enrichissant. À partir du moment où on s'était acceptés tous les deux كل واحد أنا ديما نحكي على العرس ولا الزواج ولا les relations de couple كيما ان سيستم. انت تعرف لي فاي تعرف لي تشالنج بتاعو تعرف وين عنده اتو وين عنده حاجه اميليوري عايش بيه السيستم هذاك 30 سنه 35 سنه اللي هو من عمرك وباش تدخله اون فاريابل عرفت. الفاريابل هذيك هي بيدها سي ان اوتر سيستم ا بار انتيير فيه لي فاي فيه لي تشالنج فيه لي اتو وفي هذا زوز vous allez trouver un compromis عرفت. لهنا تدخل العشرة تدخل المعزة تدخل المودة يدخلوا لي كومبوزونت هذوما اللي يخليوكم اسكو تنجموا تعيشوا مع بعضكم tout en sachant اللي انتي سيستم وهي سيستم و vous allez trouver un terrain d'entente ولا common ground تعيشوا عليه والا لا. انا ديما نقول رجاء في dans toutes les variables que je connais tu es ma seule constante عرفت. المرة كي شفته سيتي دايوغ قدام جامعة الزيتونة عجبتني لالور نتاعو ما شاء الله عليه معناتها هكذا طويل. j'ai pas vu السمن tu vois j'ai pas vu la différence de taille بيناتنا j'ai pas vu tout ça فهمت. et c'est marrant قلت تعجبني الفازة اللي نقصيرة برشا وتطوي برشا دايوغ بالحق كي نديو نحوسو نديو مع بعضنا نحوسو الناس الكل تخزرنا. اما انا ça ne m'a jamais posé de problème ni même blagues. Je trouve que ça fait partie من الكيوتنس نتاع الكوبل نتاعنا لانه الكوبل un peu différent tu vois معناتها فهمت. نو بالعكس جيم بيان الحكايه على الاخر معناتها اصلا هكا ساعات ضحكني كوا. كنت انت ماكش قابل حاجه في روحك والله العالم الكل كان يقول لك راك محليك وراك سي بون هكا امورك هانيه ما تقتنعش لازم الحاجه السوغ من هوني فهمت. انا جافي مثال السنين الفوق يا ولدي داخلين بعضهم فهمت. هزيل وانا احكي لكش وسم معناتها سامها وخلق لي ان كومبلكس وليت حتى ما نضحكش وليت نضحك نحط ايدي على فمي tu vois. هو انا جامي مثال ماركي سا او كونترير وقعدت نحرن عليها الحكايه نحرن عليها لين سي بون قررت مشيت عملت باري. دونك بالحق جادمير سا توا نحكيو محمد ايهاب لا بيرسون ما نحكيش محمد ايهاب لو بارتنير جادمير على الاخر سا. فالانفيرونمون اللي عايشين فيه اللي الناس الكل ديما طيح لك في المي في الكي والناس الكل تجبد فيك اللوطه ما شاء الله عليه ان شاء الله يا ربي يغارد سا اون لي والله سي وين مبوست دايوغ هو وين مبوست فهمت. اي سي ما شاء الله عليه. Malheureusement pour Rajay ما تعرفش تسوق j'aurais aimé انها تسوق بوك. انا ما بسكلش دايوغ لازم نتعلم نبسكل. اوكي كان نخرجوا en randonnée مع بعضنا. انا بلوتو مارش لا مارش بور موا سي انا كون جو ستريس على الاخر سواء في حياتي الخاصه ولا في خدمتي ولا حاجه على سقايه مثلا من البيرو نروح على سقايه لبرشلونه خاطر بالحق سا ديكومبريس يخرجك
عرفتك الشيء اللي داخل الكل على الاخر لي لا مارش موا جادور. مي الحاجه اللي بين البسكليت ورجاء c'est l'espace de liberté que j'ai et c'est l'indépendance et c'est vraiment l'épanouissement émotionnel et physique que je partage avec elle plutôt. انا وياها نعمل برشا راندوني. On partage plusieurs activités physiques ensemble, des randonnées, des escapades à la campagne, à la mer, نتفرجوا في فيلم. كنا نخرجوا برشا مع بعضنا سيني كلوب, ديبا, نمشيو des événements culturels, نمشيو des expositions. وبعد من الاول ما كانش فما جونغ ان كود فودر عرفت. كنا نحبوا برشا المدينه العربي. ديجا اول مقابله لينا كانت في المدينه العربيه قدام جامعه الزيتونه. سيتي اون سكسيسيون ديفينمون. معناها هذا كيفاش تعلقت بها عرفت. اكتشفت طبيعتها. بيان سور ماكش ترى طبيعه الكل من انسان تتقابلوا ساعه ولا ساعتين في النهار، اما اون بارتاجي دي شوز عرفت اللي بشوي بشويه طورناهم، اللي بشوي بشويه تعلقنا بهم بعضنا. بالنسبه لي انا سيتي با ان كود فودر، c'était de l'intimité عرفت. c'était du partage. حبيتها كيفاش تخمم، حبيتها كيفاش حبيت خدمتها على طريقة هي في دو الاركيتكتور. دونك مغرومة برشا بخدمتها. وهي كل ما جونغ اون ديبا فيلم ولا نحكيو على حكاية ولا قصة هي قراتها وكل شيء، ديما تعطيني نوتر بيرسبكتيف. وخدمتها هي اللي خلتها تغزر الحاجات هذوك، تغزر بليزيور للحاجات ولا للناس ولا لآرائهم ولا مواقفهم من أبعاد أخرى. مرة كنا في كرتاج وقتها في بحدا المقبرة بتاع الجنود الأمريكيين، وقلت لها رجاء نحبك. ça m'était venu comme ça عرفت. ما خممتش فيها وخرج ديريكت. رجاء حبت فيا لونتي سيستيم عرفت. ما نستعرفش بالحاجات التقليديه ولا الحاجات الموافقه عليها الناس الكل. سكو لو سيستيم ولا سكو لي ماس بوبولير فون انا ما نعملوش، مش بالضروره نعملو. ما نلبسش كيما الناس، نلبس الحاجه اللي انا مرتاح فيها، نسوق الحاجه اللي انا مرتاح نحب نسوقها، نعيش بالمونتاليتي اللي انا نحب نعيشها. ورجاء حبت فيه l'anti conformisme ou l'anti système. Mais il est comme ça et je peux pas le changer. Je ne veux pas le changer. C'est pas moi, c'est pas à moi de le changer d'ailleurs. Je suis contre الفكرة اللي برشا عباد يقول لك تتبدلوا من بعد. Non, ما نبدلوش، ما نحبش نبدلوا. فهمت؟ d'ailleurs le fondement de معناتها اي relation هو انك تقبل الاخر كيما هو. فهمت؟ Après oui, c'est vrai, mais c'est une qualité. On va dire pour 70% c'est une qualité. Et pour 30% des fois ماهيش حاجة خايبة، مي في المعاملة ساعات لازمك تلاين، ساعات تلقى لو كومبرومي، لازمك تلقى ان terrain d'entente، فهمت؟ une surface de partage. Et je suis toujours pour ça. La surface de partage, le ميجو معناتها نص فهمت كيفاه. هو اللي تري راديكال، enfin مش تري راديكال، مي كيما قلت انت سي quelqu'un de rationnel. فهمت؟ Et peut-être qu'inconsciemment je cherchais quelqu'un اللي يعمل l'équilibre في الحكاية هذه. رجاء بالنسبة لي أنا c'est un espace de liberté اللي من غير بريجوجي نمارس فيه حريتي، من غير بريجوجي، من غير ما هي elle me critique ولا elle me frustre. تسمعني ديما تعطيني وذنها، ديما تنصحني، ديما تعطيني دوتر بيرسبكتيف اللي انا مش بالضروره متفطن لهم ولا نغزر لهم. هل لا في سيتادين ماهيش الحل؟ فهمت؟ انا ورجاء ديما نخمو في فازات عرفتك ان باتلان تيغ تي كوكون انو في ارض في الحياه خضراء. tu vois la nature sauvage, une petite ferme عرفت، des poules, des moutons, des même une vache ساعات علاش pour traire le lait عرفت، تعمل حليبك وحدك. un petit patelin, un petit potager تزرع فيه اللي تحب انتي. l'espace de liberté بتاعك بعيد على الستريس والجوجمة بتاع المدينة اللي عايشين فيها.
بعد 10 سنين هذاك وين نشوف روحي أنا ورجاء. ريتم هكا كول رايد خاطر سيت في سيتادين نتاع الجري والهيت سايي معناتها هوني فهمت خنقة اون بلوس مع تربية صغار وكل سي با لو كادر الباهي اللي باش تربي فيه صغارك تشوا تاع الجري والهيت ارمي في الكادغي ارمي في المكتب ارمي نو سي با سا نربيوهم في مكان نظيف في الهواء نظيف في المخاخ نظيف في العادات وعوايد الناس. طالع السلام ما شاء الله عليها. نحب نقولها ميرسي، نحب نشكرها برسمي، صبرت معايا برشا من 2012 ونعرفوا بعضنا دونك شفت معها معناها تعدى انا اللي تعدى بيا في حياتي الحلو والمر، معناها الشوماج، الخدمه، خدمت في بليزيور دومين في بليزيور سيكتور، تنقلت في خدمتي برشا مرات، خدمت اون فريلانس، خدمت اون طونك سالاريي، خدمت اكسبرتيز، خدمت في تونس، خدمت برا تونس، وهي ديما صابره معايا عرفت. دايور وقت اللي قررنا باش ناخذ بعضنا قلت لها رجاء يظل وقت نمشي نحكي مع مامور. دارت لي هكا قالت لي ضحكت لي قالت لي زعما محمد؟ قلت لها وي لي طون جو كخوا. ما نتصورش انسان تحس معاه براحه ايموشنيل، عرفت كي تبدا مغشش على الدنيا ولا مغشش على روحك برشا وتسمع صوت ترتاح، هو صوت رجاء من الاخر. فما حاجات تعلمتهم معها، فما مواقف بها هي يقعدوا ديما دي ريفيرونس في حياتي. انسان يشوفك في تو لي زيتا دام تاعك وديما يلتاكوي وديما يقعد يغزر اللحظات الكبيرة والعاطفة ويكن لك حب كبير. هو انسان خايب برشا انك تخسره عرفت. حبي مع رجاء ماهوش حب كود فودر، هو حب بشوية بشوية قاعد يكبر. Oh toi rose parmi les roses, au doux parfum velouté, le jour te berce et la nuit t'arrose. Au cours de l'éternité, mon cœur et mon corps reposent au pied de ta volupté. يا مان